بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي
كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاكر ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاكد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق من قلب حاقد من عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم
إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاكد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أستودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا الله يا الله يا الله